Bonjour et bienvenue à votre chaîne AOB Canada. اليوم غادي نوريكم واحد التطبيق مزيان باش تعرفوا على سميتها الهيئة اللي كتنظم العمل ديال الاستشاري. وهاد التطبيق هذاك غتوجدو تلقاوه في البلاي ستور ديال اللي عنده الاندرويد ولا في ابل ستور ديال اللي عنده الايفون. دونك هذا هو الاسم ديالو. غتدخلو ICCRC اوكي و تيري وحدها CRCC Conseil de réglementation des consultants en immigration du Canada. دونك اون فوا غادي تنزلوه غتختاروا اش من لغة، واش فرنسية او الانجليزية. يعني بعد ما تختاروا الفرنسية غتكليكيو على تهبطوا لتحت accéder à l'application. وكيف كتشوفوا تحت كاين كونساي تحت كاع كونساي كيستيون بلانت ريشيرش نو كونتاكتي. هاد لي كونساي كيعطوك تقريبا 20 نصيحة باش تعرف الاستشاري الكذاب والنصاب من الاستشاري اللي هو معقول en règle avec le CRCC يعني الهيئة Conseil de réglementation des consultants d'immigration du Canada. D'accord. من بعد غتكليكيو على question. كتكليكيو على question غادي تلقاو طاولة ماتير وتختاروا كل سؤال كيقدر يسولو أي واحد فغيلقى الجواب ديالو هنا. اوكي غادي نمشيو بحال دابا الأسئلة غادي تقولو للاستشاري كتقول ليه مثلا أشنو هي الإكسبيريونس ديالك، quelle est votre expérience, ma demande antérieure a été refusée, pouvez-vous m'aider. يعني حطيت واحد الطلب وترفض، واش تقدر تعاوني. quels sont les services pour lesquels je paie، أشنو هما الخدمات اللي غدير ليا ونخلص عليهم. qui travaillera sur ma demande، شكون غادي يخدم على الدوسي ديالي الطلب ديالي. dois-je payer à l'avance pour toutes mes demandes، واش نخلص مسبقا شي افونس شي تسبيق الخدمه اللي غتعطيني دير معايا. puis-je vous payer à l'heure، واش غنخلصك الساعه. pouvez-vous m'aider à trouver un emploi، واش تقدر تساعدني باش نخدم. recevez-vous une commission de l'employeur ou bien l'école، واش كتشد شي تدويره كوميسيون من عند شي خدام غتلقاه ليا شي مشغل باغي تخدمني عنده او مدرسة غتستافدني نقرا عندها. qu'arrivera-t-il si j'annule mon contrat، me rembourserez-vous إلا أنا حبست الكونطرا معاك يعني انولي، واش هضرت ليا فلوسي ولا لا. pourquoi vos honoraires sont-ils plus élevés، علاش الأتعاب ديالك مرتفعة. وتلقاو الأجوبة ديالها هنا كامل. هاد السؤال ديال الكوميسيون نتوما كتقراو خصو يقولك واش كيشد ولا لا. اوكي سي جانول لا بوليتيك تقرا شي كامل مهم بزاف صراحه. قراو الله ديالكم قراو. وكيقول لك عاوتاني نصائح مهمه، بحث على ستاتيو ديال الكونسلطون ديالك اون لين، شوف واش عليه شي افي ديسيبلينير شي اجراءات تاديبيه في الحق ديالو. طلب لي ريفيرونس ديالو من عند كونسلطون. يعني صراحة إفادات كثيرة، وكاين فيرسيون PDF لا فرونسي ديال اللغات ديالي. اوكي من بعد كتمشي لا بلانت. لي بلانت راه كاين واحد الفيديو درتو على لي بلانت، tu peux déposer une plainte ما كاين حتى شي مشكل. وهنا يمكن لك تشوف اشنا هما الاجراءات التأديبية اللي داروا في حق استشاريين. برجعوا لها هنا كدير غوشيرش يعني غتقلب مثلا غادي نقلبو على سي علوش مثلا. هو علوش نكتبو هنايا علوش نديرو طان غوشيرشي هو عطانا السميه ديالو. اوكي دونك سي علوش محمد مومبر اكتيف يعني مازال خدام.
كاين المومبر اللي كيموت، مومبر ديسيدي، مومبر سسبوندي، مومبر ريفوكي الى اخره. ولي كوردوني كتكتب هنا النمره ديالو على اليمين ديالكم، النمره ديالو باش مقيد، ولي كوردوني كليكيو على لي كوردوني وكيعطيك سمية لا كومباني ديال مثلا غادي نمشيو مثلا بوبيان. كاين واحد سميتو بوبيان، نشوف واش مثلا نقيد هنا هو شيرشي ميشيل بوبيان تا هو معروف. كليكيو على لي كوردوني ديالو، كيعطيك سمية ديال لونتربريز ديالو او الكابيني ديالو، لا فيل، لا بروفانس اي لو بيي. اوكي، كاين نو كونتاكتي الى عندك شي حاجه. دونك فوالا نرجعو لهاد البلانت. هنا فيزيوني لي ميزور اون سافوار بلوس، غنكليكيو عليها. كيعطيك هنايا ريفوكاسيون يجراو عليه، سسبونسيون اي ريستريكسيون، كليكيو عليها. لي ميزور دو ريفوكاسيون كيعطيك السميه ديالو، مثلا هاد الاولاني عبير كيطا ميسيسوغا نوتاريو جراو عليها. كتكليك على ديسيبلين وغادي نقولو علاش تخيل تيجراو عليها. هذا سيسبوند حتى هو. شوف السميات اللي كاينين هنا، شوف السميات: عبير، عبد الرزاق، كارلوس، زيد. شوف شي سميات اخرين: كارل، جورج، جميل، أزيم زادح. هذا أزيم زادح سسبونسيون بروفيسوار جوسكا نوفيل ديسيبلين. شوف بغات تعطينا كيما كيعطي. هو عطاها. اوكي، صغرو هادشي دون لافير دين اودينس كونسيرن كوندويت. نشوف شنو دار. tandis que le registraire il est suspendu. مازال ما خرجتش une décision عليه. Il a été reconnu coupable par la Cour supérieure de justice d'un chef d'accusation de faux au terme. يعني مخلوط. ناريين. خلينا نرجعو لواحد اخر. نشوف السميات اللي باينين نديرو لنا. مثلا تبارك الله كاين الخير، زياد الشرافة. شنو دار هاد الشرافة؟ هذا في دبي. ريفوكاسيون جراو عليه sur 5 ans après la date de la décision. بلاتي نشوف شنو دار. سيدي هذا؟ شنو دار؟ نقراو شنو دار. كونساي ما داروش كاع. هادشي راه فيه تبارك الله، هادشي راه طويل. نعرفو غير شنو دار. ديتاي ديال زاليغاسيون. اييه. Il est accusé d'avoir incité ou aidé des clients à simuler leur présence physique au Canada afin d'obtenir et de maintenir le statut. هذا واقيلا كان كيدير لهم ديكلاراسيون ولا حاجه، ما كاينينش وكيدير لهم شي حاجه باش تبان على انهم مازالين كاينين هنا. مسخوط تخلويط. Les Chorafas a été condamné le jeudi 11 septembre 2014 aux peines suivantes: détention à domicile pour une période d'une année, assortie des conditions spéciales, l'imposition d'heures de rentrée pour une amende de $75 acquittée au plus tard le 11 septembre 2016. Il a plaidé coupable à 5 des 8 chefs d'accusation. Bon. نشوف شي واحد اخر. مصيبه هادي. نيكست. ولا كاينين. واخا نشوفو هادوك لي سسبوندو. procédure en cours, décision antérieure. نشوفو لي ديسيسيون antérieure. أميرالي ميرسايا يا لطيف. عميد جان بنجامين كريستينا سيدة سيدي. شكون عاوتاني؟ هاري، شي بدر هاري.
محمود كار الحسين. شوفوا هذا شنو دار. Deux cas ont été كبرش هادشي. Dans le premier moment, a été malhonnête envers son client et détourné des fonds. L'homme a informé le client que le travail avait été fait alors qu'il ne l'était pas, a facturé des services non fournis et omis de fournir un remboursement partiel comme convenu. Le membre a détourné des fonds du client en retirant de l'argent du compte client détenu en crédit commis pour les frais et débours sans autorisation expresse ou implicite du client. Dans le deuxième cas, le membre n'a pas veillé à ce que le certificat LTS original du client soit joint à la demande. La demande a conséquemment été retournée. Le membre a ensuite tenté de dissimuler son erreur en montant à plusieurs reprises au client sur le fait de la demande. Donc, نوريكم بهذه الطريقة هذه يمكن لكم تشوفوا أي شي واحد الهندي هذا باين الهنود واعر. نكليكو هاد راجيش شرانديف شو دار الصقع حتى هو قيل لك سيدي ريبريموندي. الله l'article فريت هذا كيحشموش اصاحبي. honorablement s'acquitter هذا المريض سي فري. بون الاخوان هذه الطريقه اللي هاد لابليكاسيون مهمه. فين ما كاين شي واحد دخلوا قلبوا عليه. عندكم شي ريكلاماسيون ديروها بارتي من لابليكاسيون. الواحد هو يحدي راسو فهمتوني يحدي راسو. راه كاين فيديوهات كنشرح لكم البلانت ديبوزي بلانت فير لو سوي دو بلانت ديبوزي دوموندي ليكزامان انديبوندون الى اخره ونحكوا. كاين فيديوهات لكم تشوفوها. بوست بحال دابا هنا كيشرح لكم بروسيسوس ديال البلانت ديال CRCC. Aujourd'hui, nous abordons les cas à faible risque sont renvoyés au règlement rapide. Les cas à risque élevé sont renvoyés aux enquêtes ou aux requêtes. شكرا على المشاهدة وبارطاجيو وشاركوا في قناة A أو B كندا. d'enquête et les preuves. إلى فرصة قادمة إن شاء الله. أحييكم وأقول لكم Le troisième volet est la ورحمة الله تعالى وبركاته.